كي راك صاحبي غاية، روح نصيفطك، روح. باينة كاينة affaire تاع الدراهم. شوع ميمتي هذاك واستغل عليها ميمتي. طيب بصح سموني نخون له الدراهم، نخون. ولد عمي شعرها الساعة هذا بطاها، هذا راح نشوف. تمدها قاسم باهي يعيني وهو يروح يقير في دارهم، بصح ما اي هذا يتمسخر. كم كل محكمة تشاوى على قص الدراهم. شتك عمي كنت لعبت فيهم، وشتك مي كنت تقيس فيهم. اودي طاحولي. طاحولك. اسمع، انا ما نزيدش نضربك، ما نزيد ندير لك تحية. يا خليني نكمل، قلت لحظك صاحبي. انا مي ما عنديش حتى دار وما عندي ما والو، ما خلوني الناس حتى نكملوا رقادي. ايش هكا تخونوا دار؟ لا حرام، بصح حرام حرام. ولا نرقد برا خير كاع. ايوا. اخويا وصلت فاتورة. حرام عليا الرقاد. هاشم فاتورة لكي تدرس بخامسة ابتدائي. غاي صاحبي دروك هاني نقرا خير منك. صاي تو واحد ما نتكل عليه ولا اطلب يا.